بي؟ في شي بي بيتمنى انه ابنه يموت؟ انت شو انت؟ ضاع راجي ووصل لنقطة اللاعودة. شو عم ملحم، في شي؟ في رجال برا شكله مش ولا بد. شو؟ أي صدمة رح يتلقى عادل؟ أول على آخر كان رح يعرف. جبرتيني أعمل شغلة عم بتجنبها من أشهر. ولأيمتى مسا رح تضل تنكر حقيقة مشاعرها؟ إذا بتحبيه ليش ما بتقولي له؟ لولا الحب، من الاثنين للخميس 8:30 المساء على LBC International.